السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لكل المتابعين الأفاضل. آخر شيء تكلمنا عنه في الحلقة الثانية بخصوص موضوع الشبلنة، ألا وهو صناعة أرجل للبروسيسور. ومن طبيعة الحال ذكرنا بأنه يوجد حالتين، يعني يوجد يمكن استعمال الكريات الجاهزة أو استعمال العجين الذي يسمى بالباست. على أي أيها الأصدقاء، لا يهمنا الأمر بقدر ما يهمنا أننا وصلنا إلى صناعة أرجل البروسيسور. وها أنتم ترون قد قمنا بإزالة الستنسال وتنظيف أرجل البروسيسور التي صنعناها من كل الشوائب ومن كل الأوساخ. نعم أيها الأحباب، يجب تنظيف أرجل البروسيسور من كل الشوائب ومن كل الأوساخ لكي تمر عملية التركيب بسلاسة وبشكل جيد. إذا لاحظوا أيها المتابعين الأعزاء، لاحظوا أرجل البروسيسور كما تلاحظون فهي متماثلة متساوية. نعم، عملية التنظيف مرت بسلام. إذا لاحظوا جيدا الكريات كم هي رائعة. نعم، مستوية متماثلة، لا يوجد كرية أكبر من الأخرى. نمر الآن أيها الأحباب إلى الماء بورد. كما تلاحظون هي موضوعة فوق آلة الشبلنة اليدوية. ولاحظوا جيدا الدقة في تركيب الماين على هذه الماكينة. نعم، يجب أن تكون الماين مستوية أفقيا. لاحظوا أنا استعملت هذه الأداة لكي تكون مستوية بشكل جيد، خصوصا ناحية البروسيسور. نعم، لاحظوا جيدا السيبورت التي تكلمت عنه سابقا تم تركيبها على هذه الماكينة، وأصبحت الماين بورد مستوية بشكل جيد جدا. نعم، مستوية، لا يوجد اعوجاج، محكمة بشكل جيد على هذا السيبورت. إذا لاحظوا وتمعنوا أيها الأصدقاء كم هو المنظر رائع. نعم، من يعشق الإلكترونيات يدرك جيدا أن هذا العمل فيه روعة صراحة. لاحظوا جيدا أيها الأصدقاء. نعم، أنا الآن أطبطب على المان بورد لكي أرى هل فعلا تتحرك أم مثبتة. إذا كما تلاحظون أيها الأصدقاء فهي مثبتة بشكل جيد جدا. نمر الآن إلى تمرير الفلوكس من النوع الجيد، وخصوصا الفلوكس الخاص بتركيب البروسيسورات. نعم، يوجد نوعان كما قلت. النوع رديء من خلاله تتم إزالة البروسيسور أو نزعه من مكانه في المرحلة الأولى، ثم بعد ذلك عند التركيب نستعمل الفلوكس من النوعية الجيدة الخاص بالتركيب. تذكروا جيدا أيها الأصدقاء هذا الأمر. إذا كما تلاحظون ها أنا قد وضعت البروسيسور في مكانه مع محاولة إيجاد طريقة لكي يكون في مكانه الصحيح مع التوجيه الصحيح. تذكروا جيدا أيها الأصدقاء، لا يمكن قلب البروسيسور. نعم، لا يمكن قلبه، بل يوجد روبير خاص بالرقم 1. نعم، هناك حرف، هناك دائرة صغيرة على ظهر البروسيسور في زاوية معينة، من خلالها يتم توجيه هذه الزاوية مع نقطة روبير بالمان بورد، وهذه غالبا تكون نقطة أو سهم أو رقم 1. نعم، إذا أنا الآن أحاول استعمال الميكروسكوب
لكي أظهر لكم عملية الشبلنة على الشاشة، ويتم تسجيلها في هذا الفيديو. إذا انتظروا أيها الأصدقاء. هناك يعني تعقيدات كثيرة جدا في محاولة إيجاد طريقة لتثبيت الميكروسكوب لكي تظهر تلك العملية السحرية التي يحلم بها الجميع. نعم، أحلى عملية، أحلى لحظة بالنسبة إلي أنا صراحة، وهو عندما أرى هذه الكويرات. نعم، أرى أرجل البروسيسور بهذا الشكل، وعندما تصل درجة الحرارة إلى الانصهار، نعم، يتغير الوضع، ومن طبيعة الحال البروسيسور تلاحظ بأنه بدأ يتماسك مع المانبورد. نعم يهبط، نعم يهبط، يتماسك. إذا حتى لا أطيل عليكم في الكلام، أترككم لمشاهدة هذه اللحظة الرائعة في عملية الشبلنة. تابعوا أيها الأصدقاء.
إذا لاحظتم أيها الأصدقاء كم هو المنظر رائع. نعم المنظر رائع جدا. عندما انصهر القصدير المؤسس لأرجل البروسيسور بعد تسليط الحرارة العلوية، عندما وصلت الحرارة السفلية إلى حدود 170 180 190 200 تم تسليط الحرارة العلوية، ومن طبيعة الحال بعدها بثواني معدودة انصهر القصدير المؤسس لأرجل البروسيسور، وبالتالي فإن البروسيسور لا بد وأن يأخذ تموضع سليم مستوي جدا، لأن البطاقة الأم، لأن المان بورد فهي تم وضعها يعني أفقيا بشكل دقيق جدا ومثبتة بإحكام. إذن فالبروسيسور من طبيعة الحال سوف ينزل هكذا، يهبط هكذا ليتموضع بشكل مستوي بعد عملية الانصهار للقصدير. إذا لاحظوا أيها الأصدقاء، بعد هذا كله تبدأ عملية التبريد. نستعمل المروحة لعملية التبريد. لاحظوا الحرارة بدأت تهبط. الحرارة بدأت تنقص. درجة الحرارة الخاصة بالبروسيسور بجوار البروسيسور هي التي ترون بدأت تتنازل، تنقص، تنخفض إلى حد معين، ثم بعد ذلك أيها الأصدقاء سوف تلاحظون بأنني لن أقوم بقطع التصوير، سوف أقوم بتحويل الكاميرا إلى الطاولة التي أضع عليها التلفاز، وأجرب أجرب التلفاز أمامكم لتروا فعلا بأن العملية مرت بنجاح والحمد لله رب العالمين. إذا تحياتي لكم أيها الأصدقاء، نطلب فقط منكم الدعاء والمشاركة والدعم لكي تستمر القناة. يوجد هناك تعب في إيصال المعلومة. تحياتي لكم أيها المستمعون، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.